هلو بنات، شلونكم؟ يا رب ان شاء الله كل بخير وصحة وسلامة. طبعا اليوم الفيديو مالتنا مختلف. شفتوا ابو تيرة الحلوة؟ هذا ابني الصغير طبعا اشتهى انه يسوي فد تعلولة هو وصديقه، وقلت لي يلا اشتغل براحتك، ما حد يقول لك. فراح جاب مبروش وجاب حليب المكثف هذا القواطي. اي احنا نقول، ناس تقول حليب السائل وناس تقول حليب مكثف وناس تقول ما ادري شنو، ما اعرف كيفكم انتم. خوش عيني. فهنا انا حط كوب كامل مال مبروش وحط له نص كوب حليب. بعدين هسه حيشوفه بعده يعني شوية ها يلزق لين دار لنص كوب مال مبروش، وراح يبدي يسوي الكرات مالته. تردون انتو كرات مدورة او هيجي مثل جاهز مال يبيعونه الجاهز مالت البرة، كيفكم. فهنا انا حبيت صراحة اني اصوره واشوفكم اياه، لا تقولون ترى بس من بدور تشتغل، ترى الحمد لله الولد همين معدلين ومرتبين. فهنا بدي يكمل، هنا بدأ يكملها. وطبعا ابو الصوف همين حشر نفسه وحط ايده يسيده يشارككم انه ترى احنا بدنا نشتغل سويه. فهنا انا هسه اكمل الكرات، خلاهم وين؟ بالفريزر. يبدي بالكاكاو. الكاكاو اشتراه من برا جاهز، وحيسوي له هذا اللي يصيحوا له حمام الساخن، يعني مي حار على الطباخ ويموع الكاكاو. مو يعني هو شغلته فالصعبة لو شي، بس صراحة أنا حبيت إنه أصوره حتى أشوفه لكم شلون دا يشتغل حبيبي هو. وهنا بدأ يجهز بيهن. طبعا هذا المعون هو وصديقه ولا ما جمده بالفريزر. أنا هنا طبعا أكلت وبدي أشوف لكم حبيبي. فشوفونا الشيف طه يستاهل لايك لو لا حياتي.